سويتما السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله راكم مليح. نهار هاد كريج الفطائر تكرز فروماج تكرز زيتون اي كيش ندير بارطاجير ميتري ديك شي حاجه طريقه الصبحان تعجبني كيش ندير كيش ندير فقاخ كيش ندير سمخ الفكره يوفيخ يغير في الصبحان عارف نينش كيسمى شفاي حمان ازين كنزجت اثنين طنجين قرانين الخميره خميره نو بولونجي خميره ني حبوب يوزغن ما غاش نتنوني ياضبن الطريق نتني الطريق غير اثنين طنجين حيت السمط تاع الطاوه تيري راه هنا فازون تمجد شمرار حيت غاري داني جو فاز تمجد زكوا حيت جو فاز تمجد شمرار جهاز خدام بديت كيختا ديني بيرا اكوتي حيت جا غاري بيزوان ديوني ورا شي خونا ورا غيخمر خونا شمرار ونا شمرار رخيق غادي نغاس ونوني صافي غادي هنا فازون تنجرين اشمرار وورا غواز ندهن من بعد غادي هنا كنجايين السكر غاري السكر كيخت على حساب باش يقل الخميره باش هذه يسمم صافي غادي دا مسقان 100 غرام من الزبده اسنيني 100 غرام غاري اثنين طنجين مقرانين دانون قرنت ياغورت غريك دانون ناتور باش ما يقاد دانون ناتور ازز كنت اثنين طنجين مقرانين حيت يصال باغروم يتجا اغروم مرقطن هذا استكخ ما واش نتشوس وتجيش ودا استكنت كنت شفاوها هذا ثاني اثنين طنجين دانون شتن شويه نملح الفارينه كيلو فارينه تقريبا تيب 45 فارينه الندى نكوماسا بسم الله هذيك كراش فاي دي ثمانيوطه ولا تبقش تصير باش صغاني هذا سكر السكر حيت دي ماشينه وزمارشات وكرسوفوس وزمار وكرسوفوس هذيك خماراني ولا سكر لازم كيلو الفارينه كيلو الفارينه لازم تخمر ديريكت هذا اثنين طنجين تيب قرانين ندانون فازون تمجد شمرار الزجت الزبده تنج من بعد حتى هذيك شويه عادي اذا صغنك الزبده تنج من بعد فازا واقع ما نتقزز نخاوض ازت ندهن باش سقنا غنزوان غنقطو نغرو صافي تكخاتك راس نعقب صافي جات تجمع شويه دير راس الملح جات توخ خاصك الزبده ني صافي روحو تجخاتو اتو تاع مليح هذه كدات صافي نقادي ماشينه تقويت مليح صافي خصك تكون تما المسمنات هذه كومون خصها تستيد فنت باش تسقان الزبده تستيد فنت من بعد حتى تكون شويه عادي اذا صغير كنت الزبده خصك تكونتو زع الاول خصها ديريها شويه تقصح باش ملي تغطي الزبده ديال سنيشان روحها عقات وانا تمشي بكوان بالسمنات شتي تبانيوت دخلت زجت شمراتش حيت زجت شمرات ميست كامود زجت اتفويت السي ولا سير السقشان باش سقان واشتير دفو خيت عدي بواشتير هذا سير سقا هذه عباطر فانا تغرو ما مشي كاع وير السقشان يعضب الطريق صافي خاصني نكملو صافي باش ما كسخ زيت بانيوتا خفيه هنا تسيا خفيف دسبو واش دير السق حيت في هنا تسزجت وقامت اخص بالعاق مي غصاب العاق تجحتا بسمن على حسب الوقت على حسب يعني تبيت على حسب كوزيناني ما يسحمو ما يسمض مش
ساعات 9:30 حتى 9 غادي التصميم الاخرى بين التصميم نشات خاص باللحم وسميكه هذا صدق في النفس غادي اخر باش يعني هذه بكا ديال طيح هذا فوق الصفحه فانا ما واش ندوي ميكايته معليش فميكات تشمراني غير الصفا جوج نتا موت كنت دايس 88 باش هذا شنت دي سمم هذا خصك تمندي تشنونيك تحمى فوالا صافي هاد الشخمه واسويتنا هادي السممه غازناق صافي لقيت السمم جا كيرديني بيرا حيت جواري بالوقت بقى صغير كيرديني بيرا شفت 8 ساعات تقديني بيرا غاز عقبر فوالا جبت من تصديني بيرا بشويه خصها هي السمم هذه خصها بشويه خصها متر واش نتو فين تخنش نتو واش نتو الوقت اتقرصن تسمم قلديني بيرا قلديني بيرا بس ما يسمم سختين هذا السفخ الغازني دايس السفخ الغازني مره ها الشباب الجهاز القران سختم مزيانين حيت شحال ما تصدق قدي مزيانين يختم قرانين نقص مره مزيانين امو نقص خمو مرتين مزيانين غاس ندير نعقل من بعد صافي هذا الجيخ ازين ساعه يطيح بغيت نشوف بسم الله قرصخ لا حسب باش تازو تقنطب طرا نختم مزيان مليح هاري باش تسخن 3 فماجه دايست ورانت 1 2 3 هكا ندير فماج غاشنت اللي خصها سنت مي تخسنت نيتيلا اللي خصها تقنت سكري قنت دايس نيتيلا تازو غير شويه سالي شويه سكري ورانت شويه دايس السكر شويه دايس الملح خاصها نخمو مليح تخمو ولا نتا باغيتي فازنيت نتش زغورني يجي خاطر كدا شوتو شفاي مي لوجيتك شوتو شفاي خاصك خمو باش تسقان سيزام لي غران دو سيزام دريم باش تسقان سمازيغت عطي دافخ سمازيغت فوالا نتاكد هنا كاش ندير كريشة النونيط امو اتقرصخ اتعمص الفرماج شحال خصني الفرماج سكنت صافي هكاك تغسخ نتجد شويه شفاي تغسخ دي باش تسقان بقى مانيت هاكد غنتجخ هذا السمنت عاود تورات هاد 7 خوايا ويا نتجخ السمنت هي نونيت يسخن تايا اش نونيت ديك خن الزيتون خاصك تواليت مليح هنا خاصني تكرمو خاصني حتى صدقنت عجباينا فتكر عرفتينا مو باش شو تكسنت هيك 3 مو فهمت
نسكر الزيتون. فهمت؟ النونيت خاصها تجن تعملي والو هذا ستكنت والو هذا ستكنت والو كلشي نمشي سيتك على حسب من غاش انتي تدات على حسب من غاس كلشي تزدايس خاصها تجنتو تستكنتو ستكنتشان كنت شويه الكونفيتور على خير ما خاصها تكنت نسكت تي مزيدين نيش دايس انت اي سمي حايني موا باش نتقابلني مثلا لقيتيك البصل الطوماط فيشينا قلت لي على خير لي خيازير نير هنا ما تسمون خمو نقيت واخا واش تديو شي شي عذر نتصوري نقيت تزدمت واحد شتمي تقدرني 3 دقولارين فهمتيني هنا كيفاش نتقص الزيتون يقص يسكرمو فهمت ناقد هاب ناقد كزت الصباح كتعجبني ديك خديها رمضان اي واخا مع الصيدله خفيف الكيخ نسويت هكا ياك باش نتي تبارطاجي صافي راسك من خمر شويه من الزيتون شويه نسخن الفرماج تاع الكمرخ صافي نجي نختار مي يسمن طواليت مشيوف في السمن هنا كي خصني الفرماج هنا كي خصني الزيتون هنا كي خصني نيتيلا ها هنا كي خصني السكر كي خصني نيتيلا على خير اي خصها تسقمت باش تسقان كونفيتور نير تسطا سبحان الدهن خلات هنا ماني يقي منه فاز متمجاتش ازاز دهن خينا فرنت افرنت السحمي خذ شو مزيان تعطي حمام باش تساوي 160 ازج 160 هذا استكراون شويه خاصن شويه تريمين تبدا ثلاثه خير صافي قاثنت مني ان شاء الله هذا شنو تعجبني راه خصك تقلتي حلوشين حلوشين تمغان كوري الجن ما مشي سي تعجب هذيك حوايج الناس فهمت انا مدخل الزيتونه باش هي مليح حيت وفنتيه وما سمنت الزيتون اللي يريد شنش خاصها مليح هذه هو اللي عاود فينا غنقسم تعمر الفرماج فهمت كاينه كيقول علينا كي خدام نتسنيتيها صافي روح نتصاص بالفران اي غاس نتي ناقد من بعد صافي لقيت التسويت مايوه فضها سبحان الطاس يا باب سلت مش حياضو هناك ما شاء الله يعمر على خر الفرماج تولد يا ضب يعمر على خر الفرماج يوم مره ونومي تعجب جنجلان عقاد سسقنت الطاس مو ما تعجبهاش انت تزد سبحان الطاس نتقيس فرماج دنيقي فسي تبعينا تيلا عما خدمت سنيتيلا يا سنيتيلا حنجه تعجب سنيتيلا حيت عاد حنا قد انا كيخدي سنيتيلا على اخر انا كيخص نجيتو مزيان طعم سنيتيلا ما خصش تستعني تاني تسعمر طاس هنا قامني تعاود كيخدي سنت الزيتون واجي خدمت دي سنت والو دي سنت لا الزيتون كيسنت نسوياتي كيسنت كيجي كيسنواتي ديال سبحان مني ان شاء الله سويت معاري عجباش انت الفطائر كيخ هذا سنت سبحاني نشي كيخ كيسنتاتاي كيخدم قلتي غا الشي كيخ كيسنتاتاي كيسنت سوتاي مني خاش نتعجب مني خالي تجنت لا كتبارطاجي انت سقان بارطاجيت فيديوهات كيخ ماري عجباش بارطاجيت عافاك تابونيت على شانينو شمات نتعرف اش تمكنيت بارطاجي غدي كيفاش نقرامي تكير مني ان شاء الله غير عجباش حيت تعجبها هي ديك كوزينات تعجبها كل نهار شي حاجه امو حاجه تعجبها ديك خنيت
اي مي تفرط سبحان الله مي ممكنش نبارطاجي تعجبني هاد الصور هاك الفيديو اي راه خصني تشجع نتجام اي تبارطاجي الفيديو يا غادي دينا طاسن فيديوهات سوا دقيقه من غير ديال رمضان يعدون الساس خطر قديني من كوماسير. ايوا مروش نتعجب عاود غادي تخافينا تلقاو حرين ياخذ شي منين خمشنا تاكسي بتي خمشنا كاين لي تريتي تاكسي بتي خمشنا ما خاطر بنت معليش على تمني ان شاء الله سيت ما عجبش انت شنتيني خاطر ولا تمني ان شاء الله بسلامه. اش ندير تقارب خرجت تخزنت شويه وها ما تقارب تزيد شحال تتفصل الصباح